يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أستغل الفرصة وأقدم أجمل ترحيب بمشاهدي قناة القرآن الكريم في الجمهورية الإسلامية في إيران وإذاعة القرآن الكريم، وأجمل ترحيب بالذين وفدوا على منصات قلوبنا من مشاهدي قناة الكوثر الفضائية الذين التحقوا بركبنا لهذه اللحظة. أنتم تتابعون مجريات الدورة 30 لمسابقات حفظ وتلاوة القرآن الكريم المقامة في العاصمة طهران. نقدم شكرنا وكثير امتناننا للقارئ المشارك من جمهورية مصر العربية محمد السيد محمد علي، وعلى منصة المسابقات في هذه اللحظة القارئ المشارك من باكستان محمد أبو بكر بن عبد الحي، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين
صدق الله